من بعد ما ألف جرى يسهله مهما توسط مدخلا ويبدله مهما تترف مثله ويقصر أو يمضي على المد أطولا ويبدل فيه الواو زيدة ويدغم فيه والواو والياء زيدة ويبدله مهما تترف مثله ويقصر أو يمضي على المد أطولا ويدغم فيه الواو والياء زيدة ويدغم فيه الواو والياء زيدة إذا أتى من قبل حتى يفصلا ويدغم فيه الواو والياء زيدة مبدلا إذا زيدة من قبل حتى يفصلا ويسمع بعد الكسر والفتح همزة ويسمع بعد الكسر والضم همزة لدى فتحه ياء وواء محولا وفي غير هذا بين ومثله يقول هشام ما تطرف مسهلا وفي غير هذا بين ومثله يقول هشام ما تطرف مسهلا ورئيا على إظهاره وإدغام وبعض بكسر الهالياء تحولا كقولك أنبئهم ولا قد رووا أنه بالخط كان مسهلا ففي الياء يلي والواو والما حلفه والأخفش بعد الكسر ذا الضم أبدلا بياء وعنه الواو في عكسه وعن غيره قسها بياء وعنه الواو في عكسه ومن غيره كالياء ومن حكى فيهما كالياء وكالواو أعضلا ومستهزئون الحذف فيه ونحوه وضم وقصر قبل قيل وأخملا وما فيه يلفى واسطا بزوائد دخل عليه فيه وجهان أعملا كما ويا واللام والواو ونحمها ولا مات تعريف لمن قد تأملا وأشمم وهم فيما سوى متبدل بها حرف مد واعرف الباب محفلا وما واو نصلي تسكن قبله أو الياء فعن بعض بالإدغام حملا وما قبله التحريك أو ألف محركا من الروم والإشمام وما قبله التحريك أو ألف محركا يسهلهما وما قبله التحريك أو ألف محركا يسهله عنه وما قبله التحريك أو ألف محركا وما قبله التحريك أو ألف محركا طرفا فالبعض بالضم سهلا
طرفا فالبعد بالروم سهلا، ومن لم يرم اعتد محذا سكونه، والحق مفتوحا فقد شد موغلا، وألحق مفتوحا فقد شد موغلا. وفي الهمز أنحاء عند نحاة، يليء سلاه كل اسود أليلا. باب البسملة. وبسمل بين السورتين بسنة، رجال نموها درية وتحملا، ووصلك بين السورتين فصاحا، وصل واسكتا كل جلاياه حصلا، ولا نصرك إلا حب وجه ذكرته، وفيها خلاف جيده واضح الطلا، وسدهم المختار دون تنفس، وبعضهم في الأربع الزهر بسملا، لهم دون نص وهو فيهن ساكت، لحمزة فافهمه وليس مخللا، ومهما تصلها أو بدأت براءة، لتنزيلها بالسيف لست مبسملا، ولا بد منها في ابتدائك سورة سواها، وفي الأجزاء خير من تلا، ومهما تصلنا مع أواخر سورة فلا تقفن الدهر فيها فتثقلا. سورة أم القرآن. ومالك يوم الدين رابيه ناصر، وعند صراط والصراط لكنت لا بحيث أتى، والصاد زايا أشمها لدى خلف، واشرم لخلات الأمولا، عليهم إليهم حمزة ولديهم جميعا بضم الها وقفا وموصلا، وصل ضم ميم الجمع قبل محرك دراكا، وقانون بتخييره جلا، ومن قبل همز القطع صلها لورشهم، واسكنها الباكون بعد لتكملا، ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل، وبعد الهاء كسر فتى العلا، مع الكسر قبل الهاء والياء ساكنا، وفي الوصل كسر الهاء بالضم شملا، كما بهم الأسباب ثم عليهم القتال، وقف للكل كسر مكملا. باب المد والقصر. إذا ألف أو ياؤها بعد كسرة، أو واو عن ضم لقي الهمزة بلا، فإن ينفصل فالقصر بالغ طالبا، بكل
صحيح قرآن ومسؤولا اسألان وما بعد همس الوصل إيث وبعضهم يؤاخذكم الآن مستفهما تلا ألنا مستفهما تلا وقل غادني الأولى وابلغ البون طاهر وقل غادني الأولى وابلغ البون طاهر بقصر جميع الباب قال وقولا وعن كلهم بالمد ما قبل ساكن وعند سكون الوقف وجهان الصلام وعند سكون الوقف وجهان الصلام ومد له عند الفواتح مشبعا وفي غيره وجهان والطول فضلا وفي نحو إذ ليس له ساكن وفي نحو طه القصر إذ ليس له ساكن وما في ألف من حرف مد فينطلا وإن تسكن الياء بين فتح وهمزة بكلمة وواب ووجهان الصلام بطول وقصر وصغر وقفه وعند سكون الوقف وجهان وعند سكون الوقف للكل الصلام وعند سكون الوقف للكل أعملا وعن سقوط المد فيه وورشهم وعنهم سقوط المد فيه وورشهم يوافقهم في حيث لا همس مدخلا وفي واو سوآت لورشهم وفي واو سوآت لورشهم وفي واو سوآت خلاف لورشهم وفي واو سوآت خلاف لورشهم بإسكان الياء وعن كل الموؤودة أقصر وموئلا. بارك الله فيكم. अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आज का प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा। तो प्रोग्राम के आखिर में पद्दो नसाई और रिजल्ट सुनाने के लिए मैं दावत दे रहा हूँ उस्ताद मुकर्रम फजीलत शेख कारी अरसलान शकूर साहब हाफिज़हुल्लाह।